السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غادي نتعلموا كيفاش نديروا فورمولير دو سيزي. شنو هو فورمولير دو سيزي؟ هي واحد الا كان عندنا ان طابلو اكسل هنا باغ اكزومبل ديال لي زارتيكل. هذا خديت ان اكزومبل هنا كود ارتيكل بري دو فونت اكسيتيرا، وخديت ان اوتر طابلو كاينين في نفس لا فوي. بغيت في هذا لو طابلو هذا ما نبقاش انا نجي لهنايا وندير اون سيزي بحال هكا ونبقى نكتب وندير نطراسي عاوتاني ياك. الوغ غادي ندير اون سيزي اوتوماتيك بأون فونيتر بحال ان بتي بروغرام. منين غادي نجيب هاد لو فورمولير؟ الوغ غادي نجي هنا اوبسيون اكسل بيرسوناليزي، غندير هنا toutes les commandes وغنقلب على فورمولير. غنوريك على لا لتر اف باش يمشي لنا اف، وهنا نهبط فورمولير. ها هي فورمولير، وغندير اجوتي. ها هو تزاد ليا مع لو منيو انجستري انولي اكسيتيرا. اوكي، ها هو فين تزاد هنا شي الفوق. الوغ ملي بغيت هنا نزيد باغ اكزومبل ندير اون موديفيكاسيون في هذا الطابلو هذا غنوقف هنا اي كاز اكسل اي سيلول، وغندير هنا البوطون ديريكتومون فورمولير. هو عطاني هنا ان فورمولير اوتوماتيك اللي هو ستاندار ديال اكسل. الوغ عطاني هنا اون باغ دو ديفيلمون هنا باش كنهبط بها نتسارى فيها في لي سيلول في لي لين ياك. الوغ الا بغيت نزيد اون لين هنايا لتحت، نزيد ان ارتيكل نيميرو 12 باغ اكزومبل، غندير هنا نوفيل لين. ها هي نوفيل، وهنا ندير لو كود 12 l'article I par exemple, le prix ندير مثلا 23. هنا فونت عطانيش فونت هنا نكتب علاش؟ لانه هنا كاين في هاد لا سيلول هنا كاين اون فورمول ياك، كاين اون فورمول كتكالكولا هنا لا فونت كتكالكولا اوتوماتيكمون ا بارتير ديال هاد لو طابلو هذا ديال لي فاكتور. هنا لو ستوك غندير باغ اكزومبل une quantité 30 وغندير اونطري. فوالا هنا غادي نجي هنا غنلقى غندير فيرمي، وهنا غنزيد وهنا غنلقى لا لين ديالي تزادت ها هي اوتوماتيكمون ياك. نوقف عاوتاني هنا وغنمشي ندير فورمولير. ها هو عطاني هنايا لو طابلو ديالي اوتوماتيكمون. دونك هنا سويفون باش كنتسارى في لي لين بريسيدون باش كنطلع في لي لين ياك هنا الفوق. الوغ كاين هنايا مجموعه ديال لي بوطون. كاين هنا نوفيل، ها هي درناها جربناها. كاين هنا سوبريمي باغ اكزومبل، غادي نجي لا لين الاخرانيه 12 ياك. ها هو انا واقف 1 sur 12 ياك، كاينين 12 لين. الوغ غنمشي لهنا لا لين الاخرانيه 12 sur 12 ياك، وغندير سوبريمي. l'enregistrement affiché sera supprimé définitivement. OK. هي تسوبريمات هذيك لا لين اللي كانت هنايا في الاخر. غنجي لهنا لا لين 11 باغ اكزومبل، لا لين 11 غندير بريسيدون. ها هي لا لين 11 ياك، وغندير فيها موديفيكاسيون باغ اكزومبل لو بري ما بقاش 3 غادي يولي مثلا 2 ياك، غندير اونطري. ها هي هنا درت الموديفيكاسيون اوتوماتيك. دونك كلشي كنديرو هنا لي موديفيكاسيون كنديرهم من ابارتير ديال هاد لو طابلو ديال فورمولير. كاينه هاد البوطون هادي ديال كريتير. الى سوبوزون عندي هاد الطابلو هذاك طويل ياك كبير بزاف فيه بزاف ديال لي لين، غندير كريتير هي كريتير دو ريشيرش. غندير كريتير ياك، وغندير هنا لو كود باغ اكزومبل غندير لو كود 11 ياك. ها هو 11 وغندير اونطري. نو اسمحوا لي، دونك غندير 11 وغندير سويفون. ما مشاش ليه غندير بريسيدون. فوالا دونك علاش كندير سويفون ما مشاش ليه ولا ندير بريسيدون؟ على
لو كورسور فين تيكون، لو بوينتور فين تيكون في الطابلو. باغ اكزومبل الا كان في لو 7 هنا في لا لين 7 وانا درت كنقلب على 8 ياك، خاصني ندير سويفون باش كيجي هنا. الا درت بريسيدون ما غاديش يلقاه الفوق. الوغ غندير هنا فيرمي. الا بغيت باغ اكزومبل ندير اون موديفيكاسيون في هذا الطابلو هذا الاخر، دونك غنجي هنا وندير عاوتاني فورمولير. ها هو عطاني هنا لونتيت ديال هذا الطابلو هذا، فيها دات، فاكتور، كود، كونتيتي. هنا ليشيونس ها هي حيت ما عطاهاش ليا حيت كاينه اون فورمول هنا، وهذه اليرت كاينه اون فورمول. دونك كاين هنا نفس لي بوطون اللي عطاني في الطابلو الاخر. دونك كنتمنى هاد لو فيديو يكون فادكم. فيديو اخر، الفيديو اللي من موراه غادي نقدروا نديرو، غادي نحاولوا نتعلموا فيه الكرياسيون ديال هاد لو فورمولير هذا اوتوماتيك بيرسوناليزي، اللي حنايا اللي ماشي نديروا هاد البوطون هذا ويعطينا هاد الفورمولير هذا مقيدين هنايا في هاد لو نيميرو هنا اكسيتيرا. نقدروا نزيدوا حنايا دي شون دو سيزي وحدين اخرين، دي بوطون وحدين اخرين ديال لا ريشيرش، دي بوطون ديال اللي هما كالكولي اكسيتيرا، شي حاجه اللي هي بيرسوناليزي غنديروها بالفي بي ان شاء الله. دونك الى فيديو اخر ان شاء الله. ما تنساوش ديروا ابوني فهاد لاشين باش يوصلكم الجديد ديال الفيديوهات، والى اللقاء.